طموحة أنا، تعلمت تسلق الجبال لا ليراني العالم، تسلقتها لأرى أنا العالم من فوق. أنا ابنة الأرض والتعب، لم أخلق وفي فمي ملعقة من ذهب. منذ زمن بعيد ما عاد يخيفني الفشل، فقد انتشلت سيف العزيمة من الأرض لأخوض معارك شامخة وتماما كالسهم. حتى وإن عدت خطوة للوراء سأنطلق بكل قوة لأحقق ما أريد، ولن أقبل بأقل مما أستحق. صحيح أنني ظلمت، خذلت، كسر قلبي مرارا وتركت يدي كثيرا، لذا قررت أن لا أعطي مفاتيح قلاعي لأحد، ولن أسمح لوهج الرغبة أن ينطفئ داخلي أبدا. فقد أقسمت لدموعي ذات ليلة أنني لن أنهزم، فلا تراهن علي، أنا امرأة تحكي عن جراحها وهي تبتسم. السلام عليكم حبيباتي، رمضان كريم، كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم هانيين يا ربي، تعقبوا رمضان بالصحة والهنا ان شاء الله يا رب. وش راكم حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير كامل هانيين. اول شيء نشكركم بزاف بزاف على تعليقاتكم الجميلة في الفيديو اللي فات، نشكركم يعني وحدة بوحدة حبيباتي. ربي يخليكم ليا ان شاء الله، وربي يحفظكم ليا ان شاء الله يا ربي. ونرحب بكل وحدة دخلت القناة جديدة، نقول لها مرحبا بك يا حبيبتي، لانك انضميتي الى عائلتنا الصغيرة. Voilà البنات، كيما قلت لكم الفيديو اللي فات بلي راح نكمل معاكم ال ménage تاع رمضان. على بالي بلي راني متاخرة باش حطيت لكم الفيديو يا البنات، لا غالب ما لحقتش. هذاك هو البنات، طيبي الغدا طيبي العشاء، ديري هكذا ديري، نطيح يعني في الليل KO، mais pas باش نقدر نكمل من المونتاج، ما وليتش نقدر. L'essentiel سعفوني، اني مازلت جديدة. Voilà البنات، قلت لكم اني انا متاخر عليكم، بصح ما رانيش ناسيتكم حبيباتي، لاش تاخرت. المهم الحضور خير من الغياب. L'essentiel هنا كيما راكم تشوفوا غسلت الحيوط كامل، درت هذاك المنظف تاع الحيوط. يا ربي اش من ماركة راحت لي البنات. L'essentiel يعني انا كوزينه هي نظيفة ماهيش موسخه بزاف، à part من تحت ال cuisinière. البنات cuisinière تاعي هذيك قديمة تعرفوا، تبقى فهمتش فيها سبك ولا ما على باليش، كل ما زعما نشعل ال four هذاك حاشاكم تهبط هذيك ليدام، ما فهمتش يعني قديمة انا cuisinière هذه ماهيش جديدة. Voilà قلتلكم هذيك البلاصة برك اللي توسخت وزيد فيها السيمه، بخيت لها كيما شفتوني هذاك ال produit اللي دايرته في قرعه تاع فور اكسبريس، بصح ماهوش هذاك ال produit البنات، produit واحد اخر بزاف هايل، ينحي السيمه ينظف ما شاء الله البنات. الا حبيتوا نشاركوا معاكم باذن الله. Voilà البنات، هذه هي كوزينتي كيما راكم تشوفوا، يعني صغيرة ماهيش كبيرة بزاف وماهيش صغيرة، قد الحال قدي. Voilà البنات، هنا كيما كنتو تشوفوني طلعت فوق ال potager نحك ثاني منا في la faïence. البنات كوزينه نظيفة surtout منا، غير هكا على بالكم نشتو نديرو هذاك ال ménage تاع الكوزينة تاع رمضان. زدت غسلت هنا ال potager très très bien ب l'Isis والجافيل، خاطرش كنت يعني طلعت عليه لازم نغسلو اصلا. غسلته مليح حبيباتي. ما تنساوش حبوباتي تشتركوا في القناة اللي ما زالت ما اشتركتش، وديروا لي j'aime وتخليوا لي تعليق كيفكم يا حبيبات قلبي. حبيت نقول لكم البنات، الا حبيتوا نعود نديروا فقره تاع dédicace اللي تحب نقول اسمها ولا اسم ولادها ولا l'essentiel واش حبيتوا، خلوا لي في les commentaires، نبداوها من الفيديو الجاي ان شاء الله. هنا voilà كما راكم تشوفوا البنات، راني كنت نعت لكم، فاتني الفيديو شوية معليش. تحت ال potager حاطه la vaisselle تاعي، درت لها هذيك المنشفه هذيك ثم اللي وريتها معاكم في المشتريات تاعي اللي فاتوا، باه ما يسيحليش الماء في les boutons تاعها وتخسر لي. Voilà البنات، هنا بعد ما كملت غسلت وشللت كامل الحيوط. بديت نشف بالنشافه البنات. النشافه هذيك راهي جديدة، يعني وريتها لكم، يعني خليتها spécial الحيوط، نمسح بها الحيوط. بعد ما كملت انا نسيق كما راكم تشوفوا البنات. خليكم مع الفيديو حتى الاخير وما تنسوش ديروا لي j'aime. Voilà حبيباتي، هاكم تشوفوا هنا في النتيجة يعني كيفاش خرجت تاع البلاصة هذيك وين كانت la cuisinière، خرجت تشعل ما شاء الله. هاي لكم البنات كوزينتي قبل التغيير، وراح تشوفوها بعد التغيير حبيباتي. هذه هي الكوشة اللي كانت عندي قلت لكم. Voilà البنات، قولوا لي رايكم في كوزينتي قبل وبعد التغيير، راني ننتظر في تعليقاتكم. Voilà محلاه النقا لو كان يبقى، والله يعني نحس الكوزينة خفيفة يا البنات. Voilà حبيباتي، هنا جات العروسة هنا جات واخيرا واخيرا واخيرا، دوك تشوفوها ال cuisinière. الحمد لله يا ربي اللي الواحد الحق به يجيب هاد الحاجة، الحمد لله الحمد لله. قولوا لي واش رايكم فيها. بسم الله ما شاء الله حبيباتي، هذه هي cuisinière تاعي ما شاء الله ما شاء الله. راني فرحانة البنات بها واخيرا، parce que والله غير تعذبت مع هذيك la cuisinière اللي شفتوها، عذبتني بزاف. ساعات يطير الزجاج، ساعات يطير la main تاعها، ساعات les coins ال coins نتاعها هادو اوكل يكحلو، à part هذوك الزوج اللي راهم منا صغيرة واللي moyenne هذيك، هذوك الزوج طيبوا normal. لما نتاعي كامل فزتهم لي بالحموم، عذبتني هذيك ال cuisinière. الكوشة تاعها داخل ال four بالسيف ما يشعل، ساعات كي يطفى يدي بوم انا قلت فلقت عليا. المهم عذبتني، لكن الحمد لله ربي فرج، وقال لك اللي يصبر ينال، والصبر جميل البنات، ورزقني ربي وشرينا cuisinière الحمد لله يا ربي. وهنا ثاني كيف كيف زدنا شرينا طابلة ما شاء الله. هنا خويا حبيبي جاب لي الطابلة كثر خيره، يعني كان وصلها لي كيما راكم تشوفوا. هنا راني نحل فيها معاكم وني فرحانة يا البنات، الحمد لله الحمد لله يا ربي اللي الواحد الحق باه يدير هاد الحوايج اللي ساخف عليهم قلبي. Voilà البنات، زدت فرشت الطقم اللي خيطته جديد، كانت خيطته لي اختي حبيبتي. راح نخلي لكم la page تاعها في التعليقات، اللي تحب تدخل، اللي تحب تخيط لها، يعني ما شاء الله تخيط لك واش حبيتي يا البنات، الموديل اللي حبيتيه، سواء les sets de table، سواء القنادر، او جاي العيد. ما شاء الله اختي تخيط ما شاء الله، ماشي كي عادت اختي ني نشكركم فيها البنات، لكن خدمتها اللي تهدر. Voilà البنات، وهاي لكم la table، قولوا لي واش رايكم مع الطقم هذا، زاد فيها النص les fleurs والسكتو برك. Voilà حبيباتي، هاي لكم كوزينتي بعد التغيير، قولوا لي رايكم، راني نستنى تعليقاتكم. درت لكم جولة خفيفة البنات. Voilà البنات، شفتوا وين كانت la cuisinière، درنا الفريجيدير، حسيتها دركا خير. وقولوا لي نتوما، parce que la cuisinière تاعي جديدة ما جاتش في هذيك البلاصة البنات للاسف. وهاي لكم من la table، هاي قلت لكم اختي خيطت لي الطقم كامل تاع تحت ال potager، مازال ما سهلش ربي باه ندير بيبان، ان شاء الله نهار نديرهم راني نشاركهم معاكم. خيطت لي ال rideau. تاع الطاقة، وخيطت لي ال rideau تاع الباب ما وريته لكمش، دوك نعاود نوريه لكم في الفيديو الجاي البنات. ونقول لكم تبقوا على خير، دمتم في رعاية الله وحفظه. نتلاقاو في فيديو جديد في طاولة رمضان ان شاء الله. وما تنساوش تحطوا لنا like وتبارطاجيو الفيديو يا البنات. ربي يخليكم ليا ودمتم في رعاية الله وحفظه. مع السلامة.